وقال لك هذا واحد خينا ساكن في واحد الدوار، مشى يصلي الفجر، وملي كان راجع لقى شي ناس مجموعين على واحد البيكاب. مشى لعندهم سولهم، قال لهم واش كاين؟ قالوا لي هاد البقرة هادي وعينا معاها ولا هي بغات تطلع على البيكاب. قال لهم غير طلقوها. ومشى هو عند هذيك البقرة، حط يدو على راسها وقال ليها طلعي، وهي تحدر راسها وطلعات. هذوك الناس فرحوا بيه وقالوا لي جا، قال لي التشريف. المهم السيد رجع لدارو فرحان. ملي وصل للدار لقى مراته وامو كيغوتوا ويبكيو، هو يجري عندهم سولهم قال لهم نتوما اش كاين؟ قالوا لي البقرة اللي عندنا ما كايناش في الكوري، داوا الشفاره. المهم هما كيغوتوا ويبكيو وهو كيضحك. هي تسولو مرته قالت لي تما كتضحك واش تسطيتي؟ وقال لها لا كنضحك على راسي. قال لها البقرة عرفاتني وانا ما عرفتهاش. وفرحان قوي. واحد الشيبانيه مشات عند الطبيب، دوز ليها ب 4000 ريال وقال لها ما عندك والو الوالدة. ملي رجعت للدار سولتها بنتها قالت لها اش لقى عندك امي؟ قالت لها لقى عندي 4000 ريال داليه. هذا واحد ولد عمي وتزوج واحد الوحدة عندها 16 عام، وقال لك اسيدي بغى يربيها على يدو. المهم رباته هو وامه واخته وحتى عمي معاهم. قال لك هذا واحد الحمار مل من سمية حمار، هو يقرر يغير الاسم ديالو الى سمكة. تلاقى صحابه وقال لهم راني بدلت الاسم ديالي ودابا راه الاسم ديالي هو سمكة. قالوا لي صحابه واش كتعرف تعوم؟ قال لهم لا. قالوا اذا انت حمار. وانت شو دابا في المغرب وتزوج وعندك 40 عام وكيقول لك تزوج كبير، وتموت على 40 عام ويقول لك مات صغير، وفهمت تصدق. كاينه هذه. وانت شوف المغرب وتزوجتي ضربك train، ما تزوجتيش فاتك train، وانت انا قررت نبقى غير في المحطة. والواحد هو اللي يتزوج صغير فاش يكون يجري من محكمة لمحكمة ويكون باقي عنده الجهد. ايه هذه عندك فيها الحق. انا دابا سماو شهر العسل، اذا كاين العشر ديال العسل من وراه كاين حياة ديال القطران. والتشتي انا في عرسي غندير لكم انايا استراحة بين الشوطين، مشيو تعشاو في ديوركم وتراجعوا. الخوت واحد النصيحة، والتشتي البنت اللي ما فيها شهر بلا ما تزوج بها راه خاسر ليها tactile. عرفتي كل ما كان شاتاي مع تغريباني كل قتلات نص في المغرب. قولوا لي دابا واش هذه طيبة كيكة ولا فيروس ديال كورونا؟ وتبقى الصهد في واحد المدينة وكينشروا المسمن كيطيبها بوحدو. قال لك هذه في واحد المدينة في المغرب كيقولوا لها شفنجه عزبه. وبغيت نعرف انا واش هذا بغرير ولا فلالس ديال درهم اللي كتاخذ شي وحده خدامه في البنكه وكتقول لها ديري لي مسمن. الحاجة الوحيدة اللي من حقها تنفخ عليا هي هذه. شوف علاقة المغربي بالخبز علاقة غريبة وعجيبه. كيفاش كيمشي الصباح لخدمته كيقولوا ليه مشى يصور طرف ديال الخبز. الا كان ذكي وفي شكل كيقولوا ليه خبيزته، وإلا كان السيد نيه كيقول ليه خبز ربي في طبقه، وإلا كان مرضي والديه كيقول ليه دا الخبزة كاملة، وإلا كان فيه الشك وكيتفتف كيقول ليه في كرشو العجينة، ونهار كينوض يحتاج ويناضل على الاوضاع كيقول ليه شبعان خبز. وانت هاد الكيكه هادي وما كتعرف لا تضخم لا تعويم درهم لا تعويم العملة لا اسعار البترول لا حرن ديال حروب ولا ثورات، ومن نهار قلنا وهي بدرهم، وتزاد في كاس ديال اللبن ويتزاد في جبانيه ديال الريب، الا هي ثابتة معانا. لكن لا قعدت مشات تا وحلت لك في اللها ولا لصقت لك في الفم عفرتيها. فاش كانت مطيشه دايرة درهم والجلبانه والفول فابور هاكي كان بنادم. وتشتي لا مشيتي شي بلاصة باش تقضي شي غرض وبان لك هاد النوع هذا عرف راسك غتمشي حتى الغدا وترجع. جوج اللي خدامين في المغرب من نيتهم، عندك الدبان وشنيوله. الدبان خدام من 6 ديال الصباح ل 6 ديال العشية، وشنيوله من 6 ديال العشية ل 6 ديال الصباح، sans continu. هادو هما الصحاب اللي ما عمرهم ما يخويو بيك. كاينه هذه. هو الماسك الوحيد اللي كيحل جميع المشاكل ديال البشرة. وواحد السؤال، الناس ديال الايفون واش ما عندكمش جيوبه زعما ولا كيفاش؟ وتا تلقاو من النملة ومعسوها وعصروها وجبدوا منها الزيت وبقى عاد. التشتيله بقيتي جالس في داركم 20 يوم وبانوا في الجسم ديالك شي علامات خضرين، بلا ما تخلع بلا ما توسوس، راه غتكون غير غماليتي وخاصك الشمس. وانت بنادم في هذا الوقت خاصو المنشطات باش ينوض في الصباح، والمهدئات باش ينعس في الليل، والمخدرات باش يتعامل مع بنادم بالنهار. والتشتي الناس اللي كينعسوا في العشية وكيعاودوا ينعسوا في الليل، والله تضاربين الدنيا بركله. والتشتي اسهل طريقه باش تقاد نعاسك هي تبيع تليفونك وتشري نوكيا بيد، باذن الله غادي تولي تنعس مع 10 وانت مرتاح. ولا بغيتي تنعس مع 8 مسح هذيك اللعبة ديال الحنش. وانت البارح بالليل وكنت ناعس وكنحلم براسي شريت فيلا وما عجبتنيش، ودابا غادي نعس باش نبيع امك. درتي لاباس من اليوتيوب ها؟ حاضرين اخويا. بقى هاد التريكلو عندنا انتم، هاد التريكل خاوي. واش ماشي من حقي ولا؟ واش هذا ضرب الانجليزية على هذا الحساب؟ How are you? How are you? دار ما عجبتني. ديروا لاباس وتنزعوا عندنا حنايا. ها قال لك مول الشطابه وليتي مول الطيارة شريف. اللهم بارك، الله يسهل عليك، الله يسهل عليك، الله يسهل عليك، الله يسهل عليك. شي ثلاثة يقراو لك هادي شاخ الويستر. دور معايا، الله لا زدتي من هنا. عمر الله. السلام عليكم. لاباس بخير الله يحفظك. انا بخير. مليح اخويا، جديد باقي جديد اخويا، باقي جديد. زيطه. 2026. لا راه هو خارجين هو الماضي. 2026. 2026 باقي جديد. يلا مجروح. جديد جديد. شوية شوية يا وراه عالف عالف. شوف شوف. وعنف. نفسها راه ماشي اوتوماتيك. شوف voilà وانت جديد اصاحبي، ما يحتاجش هذا تقلبوا هذه. واش جديد انت؟ واش كاين ما جدد منك؟ لا اخويا بالله لا تستغفر ولا شي هي. الله يحفظك. هكا تقول؟ كنقول اخويا عندي 16، كنقول 30 ان شاء الله، 30 مليون. وصراحة ثمن زوينة جديد. 30 مليون لا استويه ولا بوحدو؟ 30 مليون عاد ال chariot اللور ديالو لاباس. هضره على القدام. القدام. اللور لا. لا 35 جديد. لا جديدة. اش قلتي؟ كضحك ما عجبكش؟ شنو الزيت؟ عندك الزيت طاحن.